ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ما يود الذين كفروا ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل والله ذو الفضل العظيم والله ذو الفضل العظيم والله ذو الفضل العظيم